Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue au موقع Bloc Facile. Aujourd'hui, on va expliquer l'équation différentielle de deuxième ordre. إذا هذه التتمة ديال الشرح ديال l'équation différentielle tout simplement هذا واحد التذكير ماتيماتيك ضروري لأنه مهم لنا في ميكانيك دو بوان كوم فو فوايي في لو برانسيب فوندامونتال دو ديناميك طحنا في واحد الحالة يعني كتشبه l'équation différentielle. Bon. Et dans l'équation différentielle de deuxième degré, on considère AY seconde plus BY prime plus CY égale I plus X. Il y a l'équation différentielle de deuxième degré puisqu'il y a la deuxième dérivée ici. إذا حنا ملي كنبغيو نحلو هاد النوع ديال المعادلات التفاضلية tout d'abord إذا كنحلوها بالطريقة اللي بحال إلا إيكال زيرو يعني كنعتبرو سوليسيون هوموجين يعني كنحلو أ إيكغيك سكوند بليس بي إيكغيك بريم بليس سي إيكغيك إيكال زيرو وهنا غادي نشوفو هاد الحالات ديال هاد ليكواسيون هادي. إذا باش نحلو هاد ليكواسيون تو دابور كنحولوها بحال ايكواسيون كاركتيرستيك كنحولها لواحد المعادله من الدرجه الثانيه بلاص إيكغيك سكوند كنديرو إكس وكاري بلاص إيكغيك بريم كنديرو إكس وبلاص سي بلاص إيكغيك كنديرو سي تو سامبلومون بلا إيكغيك تساوي صفر. إذا حنا كنعطيوها في ايكواسيون دو دوزيام دوغري. إذا في هاد الحالة خصنا نحسب ليها دلتا لو كاركتيريزون لو ديسكريمينون أو بيان المميز دلتا اللي كيساوي بي أس 2 ناقص 4 أس. وكنعطيه هنا في ثلاثة الحالات اللي كتكون فيها دلتا أكبر من الصفر أو بيان دلتا إيكال زيرو أو بيان دلتا انفيريور ستريكتومون أ زيرو. هاكاك مزيان. حنا عارفين أنه ملي كيكون عندي هنايا أكبر من الصفر كيكون عندي دو سوليسيون غنسميهم باغ إكزومبل R1 و R2. ناقص بي زائد جذر مربع دلتا على 2 أ ناقص بي ناقص جذر مربع دلتا على 2. أما ملي كيكون عندي دلتا إيكال زيرو كيكون عندي واحد الحل اللي هو ناقص بي سالب جوج أ. وملي كيكون عندي دلتا انفيريور أ زيرو كنطيحو هنا في ما يسمى بلي نومبر كومبلكس أو ما يسمى مجموعة الأعداد العقدية اللي كنحلو فيها هذه ما كنقولش مجموعة فارغة ولكن كنحلو عددين. غادي نقدروا نقولوا أن الحل الأول كيتكتب على شكل بي زائد إيكي والحل الثاني كيتكتب على شكل بي موان إيكي. إذا في نهاية المطاف عندي هنا دو سوليسيون فيهم بارتي ريال بارتي إيماجينير بارتي ريال بارتي إيماجينير. إذا ملي كيكون عندي الحلول من بعد كنستنتج سوليسيون جينيرال حيت هادي كما كان الحال عندها solution générale égale solution générale quand x égale à 0 plus solution particulière ديال x. هادشي كلشي اللي كنديرو باش غير نلقاو بعدا y لي 0 ل x. عاد كنزيدو y بي ل x بالطريقه اللي شفناها في بروميير دوغري يعني في ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر باردون اللي شفناها في الفيديو اللي فات. إذا الآن إلا كانت عندي دلتا أكبر من صفر إيكغيك زيرو ل إكس يعني هي هاد البلاصة هادي أش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا تو سامبلومون ألفا إكسبونونسيال إر أن ل إكس بليس بيتا إكسبونونسيال إر دو ل إكس. إذا هادي باينة و ألفا و بيتا كتقلب عليها إلا جاب الله عطاك إيكغيك ل صفر. هاد الحالة معندناش حنا مكنهتموش بهادشي فقط هذا تذكير مهم باش تستافدو منو. إذا إلا كانت عندنا R égale à 0 إذا Y 0 ل X اللي هو solution générale quand X égale à 0 égale combien égale alpha X plus bêta exponentielle Rx. وتذكروا مزيان هذه هي السوليسيون اللي كيخرج ليا دلتا بيان سور دلتا égale à 0. وي إلا كان عندي دلتا أصغر من صفر كيخرج ليا واحد سوليسيون جينيرال بهذا الشكل اللي كيكون فيه إيكغيك زيرو ل إكس إيكال كوا إيكال ألفا كوسينيس كنشدو بارتي إيماجينير اللي هو كي كوسينيس كي إكس بليس بيتا سينيس كي إكس
اكسبونونسيال بي اكس، اكسبونونسيال بارتي ريال بي اكس. اذا هذه هي سوليسيون جينيرال ملي كيكون عندي في هاد الحالات الثلاث. ثم الا بغيت سوليسيون بارتيكولير، الا كنشوفو دوك الحالات الا كانت بولينوم ولا كانت سينيس اوميغا تي بلس في، ولا كانت طبعا الا كانت على شكل كا اكسبونونسيال سي دي اكس، ولا شرحنا هادشي في الفيديو السابق. اذا من هادشي كلشي خصنا تمرين باش نفهمو اكثر، لانه اكيد كيبان لكم هادشي شويه غامض. اذا غادي نديرو تمرين شامل باش نفهمو هادشي. لاحظوا اون برون باغ اكزومبل، بغينا ناخدو زعما واحد المثال بعدا فيه دلتا اصغر من صفر، ناخدو واحد المثال اخر فيه دلتا اكبر من صفر مع اف اكس. نشرحو بعدا هادي لانه اكيد هادي تكونوا هادي تكونوا نسيتوها. اذا نشرحوها ناخدو مثلا باغ اكزومبل اكس او كاري موان 2 اكس، غناخدو y seconde moins 2y prime plus après هنا اش غادي نقولو comme ça 2 au carré 3. اذا غادي تكون بي او سي ام واخا نديرو بليس 5y ايكال اف لي اكس. غناخد هذا المثال متعمدا لانه فيه شنو؟ فيه بارتي ايماجينير. واش مفهوم؟ فيه بارتي ايماجينير فيه دلتا اصغر من صفر. وغندير هنا تساوي باش نشرح كلشي بدقة. غادي ندير هنا مثلا تساوي اكس أس 2 زائد 3 اكس ناقص 4 باغ اكزومبل. سيبوزون كوم سا. بون إذا هنا تو دابور اون فا ريزودغ ليكواسيون ديفيرونسيال هوموجين، يعني باختصار كناخد هادي تساوي صفر. إذا تو دابور اون ريزودغ y seconde moins 2y prime plus 5y égale à 0. صاي إذا كنحولها لإكس أو كاري، دونك إكس أو كاري moins 2x plus 5 égale à 0. دونك أون كالكيل دلتا إيكال بي أس 2 ناقص 4 أس سي اللي كيساوي ليا 4 ناقص 4 في 25 ناقص 20 إيكال 16. صحيح. دونك هنا في هذه الحالة إيكال موان 16. إذا بما أنها موان 16 نقدر نكتبها على شكل إي أو كاري 16. إذا نقدرو نقولو أنها تساوي إي 4 الكل أس 2. مفهوم؟ حيت إي أس 2 تساوي ناقص 1 في لونسومبل سي مجموعة الأعداد العقى ديال. إذا في هذه الحالة الحل الأول غادي نسميو مثلا إكس أن اللي هو إذا إكس أن اللي كيساوي ناقص بي هي هنايا ناقص بي هي زائد 2 ناقص جذر مربع دلتا يعني ناقص إي 4 على 2 ثم إكس 2 إيكال 2 بلس إي 4 سيغ 2. ألوغ كيساوي ليا هنايا 1 ناقص 2 إي ثم غيخرج لي هنا 1 زائد 2 إي. إذا هنا بارتي ريال هو 1 و بارتي إيماجينير كوم فو فويي إيسي إيكال 2. ألوغ solution générale quand x égale à 0 égale y0 li x égale quoi? Égale alpha cosinus. إذا البارتي إيماجينير هو 2 cosinus 2x plus bêta sinus 2x exponentielle بارتي ريال 1 x على exponentielle x. كاين اللي كيبغي يبدا بسينيس زائد كوسينس بحال في الاخر الفابي طابه دو زائد كون اللي كتحددهم ملي كتلقى إكريك بلا صفر. هنا ما بغيتش نكثر بزاف، المهم هو تحضروا لي زاستيس، تشوفوا لي زاستيس اللي كاينين هنايا. إذا هذه هي سوليسيون جينيرال في هذه الحالة. إذا نقيدها مثلا في شي بلاصة نقولوا هنايا نخليوها هنا. إذا y0 لي x إيكال ألفا كوسينيس 2x plus bêta sinus 2x exponentielle x. Alors maintenant, on va trouver ce qu'on appelle l'équation solution particulière. يعني y ب x. نقلبوا على y ب x. هكاك. حنا عارفين أن y ب x كيتكتب على شكل x
حتى هو حيت هو حدودية أ إكس أو كاري بليس بي إكس بليس سي. دونك إكغيك بري نشوفو الاشتقاق ديالها اش كيساوي 2 أ إكس بليس بي. الاشتقاق الثاني كيساوي 2 أ. صايي مكاينش بي، صايي. إذا هنايا عندي هاد المسائل هادي. إذا أون فا رومبلاسي هاد لي تخوا إكسبرسيون في هاد التعبير هذا. إذا شنو كتعطيني أ إكس أو كاري هنا الأولانية باردون هنايا غنعوضوه بلاصة هادي غادي تعطيني 2 موان 2 entre parenthèses 2ax plus b plus 5 bien sûr 5ax au carré plus 5bx plus 5c égale نمسحو هنايا صافي راه ساهل نبداو بيداه صبورا شوية. إذا إيغال إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 4. إذا أون فا ديفلوبي غنشرو هادشي ونعملو من بعد على كل حاجة بوحدها إكس أو كاري بوحدو لي زيكس بوحدو ونشوفو شنو غيشكل لنا. إذا هنا عندي 2 أ موان 4 أ إكس موان 2 بي بليس 5 أ إكس أو كاري بليس 5 بي إكس بليس 5 سي إيغال إكس أو كاري زائد 3 إكس موان 4. إذا في هاد الحالة هادي صحاب إكس أو كاري عندي هادي نكتب 5 أ إكس أو كاري ثم لي بي إكس هادي ندير بليس ونفتح بين قوسين عندي هنا موان 4 أ بليس 5 بي هادشي كلشي إكس بليس أشنو عندي هنا عندي 2 أ موان 2 بي بليس 5 سي كيساوي ليا هاد الخير كله اللي قدامنا 3 إكس موان 4. إذا نفس الطريقة ليغاليتي دو دو بولينوم يعني تساوي حدوديتين. المعامل ديال أس 2 كيساوي المعامل ديال أس 2 المعامل ديال 1 كيساوي 1 إكسيتيرا. إذا في هاد الحالة عندي 5 أ كتساوي ليا 1 ثم عندي موان 4 أ بليس 5 بي كيساوي ليا 3 وعندي 2 أ موان 2 بي بليس 5 سي كيساوي ليا موان 4. هادشي صافي ساهل. دابا كنلقى أ هي 1 على 5 صافي. بما أنني لقيت 1 على 5 كنعوض هنا كتعطيني ناقص 4 على 5 بليس 5 بي تساوي 3. إذا نمشي نحلها هنا في هاد البلاصة هادي. إذا ناقص 4 على 5 بليس 5 بي إيكال 3 دونك 5 بي إيكال 3 بليس 4 سيغ 5. إذا 5 بي إيكال 3 في 5 15 15 زائد 4 19. إذا 19 على 5. إذا هنا بي كتساوي ليا إذا هنا 19 على 25. إذا أنسي دو سويت كنلقاو بي كتساوي ليا 19 سيغ 25. نتمنى أنه منكونش درت شي هفوة من الهفوات هنا لأن لي كالكيل كتاب. ثم ملي لقيت بي 19 على 25 و أ 1 على 5 كنعوضو صافي كتخرج ليا 2 على 5 موان 2 شحال بي قلنا 2 19 على 25 بليس 5 سي تساوي موان 4. إذا في هاد الحالة 2 على 5 إذا 2 في 19 هي 38 على 25 بليس 5 سي تساوي موان 4. إذا في هاد الحالة 5 سي موان 4 هنا غنضربو في 5 5 نديرو هنا 5 في 2 10 غادي تولي ليا 10 وهنا تولي 25. إذا شنو كتعطي 10 ناقص 38 ناقص 28 على 25 صايي. إذا هنا موان 5 سي إيكال موان 4 بليس 28 سيغ 25. إذا موان 5 سي إيكال كنوحدو المقامات عاوتاني. إذا هنايا ناقص 4 في 25 غادي تعطيني ناقص 4 في 25 إذا ناقص 100 زائد 28 على 25. إذا باختصار سي هاد موان 5 كتنزل هنايا عاوتاني غادي تعطيني 5 في 5 25 كتبو 5 عطيك 2 5 في 2 10 12 125. إذا غادي تعطيني ناقص 125. إذا باختصار حيت أنا مبغيتش نحدث عليكم الحساب. إذا 128 100 ناقص 28 شحال كتساوي ليا؟ إذا 2 3 7 ناقص 72. إذا ناقص 72 إذا باختصار 72 على 100
و25. ممكن نتوما تعاودوا لي كالكيل باش تأكدوا. إذا تساوي 72 على 125. إذا في هذه الحالة السوليسيون أشنو كتساوي ليا؟ جينيرال كتساوي ليا إيكغيك لي إكس كتساوي ليا إيكغيك صفر ها هي بليس إيكغيك بي لي إكس. إذا أشنو كيساوي ليا؟ كيساوي أونتخ بارونتيز ألفا كوسينيس دو إكس بليس بيتا سينيس دو إكس إكسبونونسيال إكس بليس سوليسيون بارتيكولي هي 1 على 5. إذا 1 على 5 إكس أو كاري بليس بي 19 على 25 بليس 19 على 25 إكس بليس 72 على 125. وباختصار هذه هي ليكواسيون دو دوزيام دوغري. اختاريت المثال اللي فيه دلتا انفيريور زيرو حيت هو مثال جينيرال. ديك الساعه الا بغيت تحسب دلتا تساوي صفر ولا دلتا اكبر من صفر الامر بسيط، يمكن لك تخدم تمارين اخرى مختلفه. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان اعزائي ويكون عندكم كلشي هو هذاك. دمتم اوفياء، تسناونا في لي تيت اليرجيتيك ان شاء الله في لي بارتي الجايين. السلام عليكم.